السلام البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافية ان شاء الله. اليوم البنات غنشارك معكم واحد البسبوسه اللي كتجي رائعة بالكريمه. نبداو مع المقادير وطريقه التحضير. هنا البنات عندنا 250 غرام ديال السميده اللي كتكون رقيقه ديال البغرير والحرشه. عندنا هنا واحد المعلقة ديال الخل، عندنا هنايا نص كاس ديال السنيده، نص كاس ديال الزيت، ونص كاس ديال الماء يكون دافي. وعندنا البنات واحد ال sachet ديال ال vanille، وعندنا جوج خمارات حمرين، وعندنا واحد ال sachet ديال الكاكاو والنص ديالها تا غنحتاجوه في الكريمه. وعندنا هنا واحد الرابعة ديال اللبن. بالنسبة للبن البنات ما يكونش ديال العبار، خصو يكون ديال الباكيه بحال هذا اللي درت انا، ما يكونش ديال العبار. وال moule البنات غادي تدهنوه بالزبده وترشوه يا اما بالفينو يا اما بالسميده رقيقه. هو الاول تبداو بها البنات، ال force لا، الفينو ولا السميده رقيقه تسبقوه هو الاول. نبداو على بركة الله. عندنا هنا البنات السميده، عندنا السنيده، وعندنا هنا البنات الفاني، عندنا البنات واحد شوية ديال الملح ما ذكرتهاش معاكم، تقريبا قد هكا. وعندنا البنات اللبن، نخلطوا هادشي مزيان البنات. وغادي نزيدو الكاكاو، النص ديالها حيت النص غادي نحتاجوه مازال. والزيت، تيكون دافي، ما سخون ما بارد، يكون دافي. ما تبقاوش تحركوا بزاف، حتى تحسوا بان الخليط صافي. غنديروا هذيك الخميرات جوج، وعندنا واحد المعلقة ديال الخل، اي خل عندكم البنات، اي خل، اي خل صافي. غادي نحطو واش تحطوا فيها بزاف يدخل لكم العناصر ديال الكرمة صافي. صافي غادي نديروها في المول. الفران البنات درتو على 180. ندخلو البسبوسه ديالنا باش طيب على خاطرها. وهذه البسبوسه ديالنا. دابا غندخلوها الفران البنات ونطلق معاكم. هنا البنات منين دخلت البسبوسه ديالي الفران جيت نصاوب لها واحد ال sirop. هنا البنات درت كاس ديال الماء غير من الروبيني، غنزيد عليه واحد المعلقة ديال السنيده، وغادا نزيد البنات هذيك ال sachet اللي بقات لينا قبيلة في البسبوسه ديال الكاكاو، وغادي نزيد واحد المعلقة ديال قهوة سريعة الذوبان. هيا صافي غنخلطوا هادشي كامل البنات وغنخليوه على جنب بين ما طابت لينا البسبوسه ديالنا. كما غتخرج كما غنسقيوها بهاد ال sirop اللي صاوبنا. وهنا البنات غنوجدوا الكريمة ديالنا. عندنا هنا البنات. جوج كيسان ديال الحليب، الكاس الاول، نديرو الكاس الثاني. عندنا جوج كيسان ديال الحليب يكونوا عامرين. عندنا واحد جوج معالق ديال النشا، الاولى، الثانيه، يكونوا عامرين شويه. وعندنا البنات واحد 3 ديال المعالق ديال السنيده، وعندنا واحد الساشيه ديال الكاكاو، وعندنا البنات واحد المعلقة ديال القهوة. الا كان عندكم l'arôme ديال القهوة ديروها البنات، ديروا منه شوية. صافي غنخلط البنات هادشي هذا وغادي نديرو فوق البوطه. وهنا البنات بعد ما خرجت البسبوسه ديالي كتجي رائعة البنات، كتجي خفيفة خفيفة خفيفة، شفنجه شفنجه كتجي. غير البنات منين تخرج من الفران ما تقيسوهاش حيت كتكون هشيشه بزاف. دابا عاد غادي نسقيها معاكم. تسبقوا هاد الجوانب هاد الناس ديما في السقوه ديال مول العجيب، تسبقوا هاد الجوانب بحال هكا بلا ما تخرجوه في الاناء اللي دايرين فيه البسبوسه، ها من هكا. صافي غديروه هنايا الوسط. صافي غادي ندور عليها كلها بلا ما نطول عليكم الفيديو، غادي نسقيها ونرجع معاكم. هنا البنات راني درت الخليط ديال الكريمة فوق البوطه، غنبدا نحرك غير يبدا، ماشي حتى يغلى البنات، لا غير نحسو به بان صافي راه سخن. انا غنوريكم كيفاش غادي يولي، وعاد غادي نزيدوه الشوكولاط. نحركو البنات ما نحسوش من تحريك البنات. ملي غادي يولي لينا الخليط ديالنا بحال هكايا، شتي ما خليتوش تغلى، غادي نزيد عليه تقريبا واحد 8 ديال الشوكولاتات، وغادي نحرك مزيان، نحرك مزيان الخليط ديالي. وفي الاخير البنات غادي نزيدو واحد المعلقة ديال الزيت، صافي نحسو بها بانها صافي. صافي البنات غادي نزيدو هنا واحد المعلقة ديال الزيت ولا الزبدة، وانا كنقول من احسن الزيت. تزيدوا معلقه ديال الزبدة لكم الاختيار. وبالنسبة للشوكولاته البنات اللي بغات دير نوعية جيدة ديرها، انا درت غير هذاك العادي حتى هو راه كيجي زوين ديال كالا. صافي البنات كنبقاو بحال هكا، نتوما كتحركوا كيفاش كتحركوا البنات باش ما يتحركش لكم هاد الكريم. ودابا البنات غادي نطفي البوطه مباشرة، غادي نديرها فوق البسبوسه ديالي. وهنا البنات بعد ما درت الكريمة فوق البسبوسه ديالي، دابا غنخليها تبرد، ندخل الثلاجة ونتلاقى معاكم. وهنا البنات بعد ما درت ليها الكريمة ودخلتها الثلاجة بردات، خرجتها زوقتها بشوية ديال الشوكولا خطوط من الفوق، ودرت عليه هاد الورق الذهبي كيجي زوين، منظر زوين مع الشوكولا. دابا البنات جينا لنهاية الفيديو، ما تنسونيش البنات واحد commentaire زوين بحالكم، واحد like الفيديو. مع السلامة.